ويلقي أمامكم خطابة معاصرة أرجو بسماحتكم أن تسمعوا الخطاب بنشاط والسرور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. أيها الإخوة المسلمون، إن من رحمة الله وفضله على البشرية أنها لما أفسدت فسادا واسعا وتاهت عن كرامة الإنسانية متاهة بعيدة، ووصل الإنسان إلى الدرك الأسفل الذي تعيش فيه البهيمة الهاملة أو الوحوش الضارية، بحيث أنه إن نال درجة الملوك استعبد الرعية استعبادا أكثر من استعباده للبهيمة. انظروا إلى الأهرام المصرية كيف بنيت وأقيمت، انظروا كيف كان يعامل العبيد في ذلك الزمان، انظروا كيف كان الملوك والأمراء بالمعتقلين إلى محافل مآدبهم وولائمهم الفخمة، وكانوا يعاملون النساء كأدوات المنزل، يخدمن رجالهن خدمة صامتة، ولم يكن لديهم ولديهن معنى لكلمات العفة والحياة، وكانوا يتسكعون في طقوس دينية شوهاء، يعبدون الشمس والقمر والكواكب، ويعبدون الحجر والشجر والنهر والحيوانات حتى حشرات الأرض، ويظنون أنها تنفع وتضر، وبذلك كانوا يرون أنه لا بد من تعظيم وتقديس لها حتى يكونوا في مأمن من ضررها. أما النصارى فقد جعلوا إلههم الواحد ثلاثة آلهة باتخاذهم زوجا وولدا، ورفع اليهود مكانة بعض أنبيائهم الذين كانوا من آبائهم إلى ما يخالف الألوهية، وبذلك تصوروا لأنفسهم درجة الأولاد للإله، فقالوا نحن أبناء الله وأحباؤه. وجاء خاتم الرسول صلى الله عليه وسلم فأبدل كل هذه الانحرافات والضلالات وأحوال السقوط والفساد والظلم، ونادى بالحق ودل على الحق وقام بتنفيذ الحق، ولم يترك دعوته لإقرار الحق، وحارب الضلال والفساد، وعلم الإنسان كيف يكون أمام خالقه، وعلم الإنسان كيف يكون أمام أبويه، وعلم الإنسان كيف يكون أمام جيرانه، وعلم الإنسان كيف يكون أمام أقاربه، وعلم الإنسان كيف يكون إنسانا ملاتفا مع صغاره وخدمه وعبيده، وأنه لا فضل له على غيره من بني جنسه، وكل إنسان مساوي لإنسان آخر، كلهم من آدم وآدم من تراب، لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأبيض على أسود، ولا لأسود على أبيض إلا بالتقوى، وأنه يجب عليه أن يكون رحيما كريما للحيوانات. ولقد بذل الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم سعيه المخلص النبيل حتى استطاع أن يبني مجتمعا من أخائر الناس وأحاسنهم سيرة وعقيدة ونزرا إلى الحياة، وأصبح بعده المجتمع الإنساني الفاضل حاملا للصلاح والهداية، وأصبح أفراده دعاة لفزائل الإنسانية. الحاصل أن الرسول العظيم محمد صلى الله عليه وسلم أعاد الإنسانية إلى مكانتها من الشرف والكرامة، وإلى السلامة والأمن، وإلى الجمال والكمال بالسيرة والسلوك والأخلاق، وأخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة الله، وخذاهم
إلى طريق مستقيم وبها أستفيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.